السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات ديال الجبر بالنسبه لاس 2 ايكونومي. غنشوفوا في هاد لا سيونس، يعني لا سيونس نيميرو 6، غنشوفوا لا نوسيون ديال لا ديمونسيون. يعني فاش نهضر على لا ديمونسيون، يعني تنهضر على لو نومبر دو فيكتور d'une base dans un espace vectoriel. يعني هو لو نومبر ديال لي فيكتور في واحد لا باز. اكزومبل عندي هنا اكزومبل واحد. عندي نسميو ا دي واحد صفر صفر واحد. يعني قال لي اعطيني الديمونسيون ديال ا. يعني الديمونسيون ديال ا هو لو نومبر دو فيكتور، هو العدد ديال لي فيكتور. شحال عندي من فيكتور هنا؟ عندي فيكتور واحد، فيكتور جوج. يعني الديمونسيون ديال ا هي الكاردينال ديال ا، هو لو نومبر دي زيليمون. تساوي شحال؟ تساوي جوج. ناخد واحد اكزومبل اخر، اكزومبل ثلاثة. اكزومبل نيميرو جوج. اكزومبل نيميرو جوج. عندي بي، عندي هنا واحد لاباز بي، عندي فيها لي زيليمون سويفونت. اكزومبل واحد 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 ناقص واحد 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 ناقص واحد. يعني هنا شحال عندي من فيكتور؟ عندي فيكتور واحد، فيكتور جوج، فيكتور ثلاثة. يعني الديمونسيون ديال بي تساوي الكاردينال ديال بي، يعني لو نومبر ديليمون، لو نومبر دو فيكتور. شحال تتساوي؟ تساوي ثلاثة. نجيو لهنا، عندي نعطيكم بعض لي ديمونسيون. ديمونسيون ديال ار تتساوي واحد. ديمونسيون ديال ار او كاري تساوي جوج. ديمونسيون ديال ار أس ثلاثة تساوي ثلاثة. يعني بصيغة عامة ديمونسيون ديال ار أس ان تساوي ان. واحد الملاحظة مهمة نوتي بيان، هي أن إذا كان عندي إكزومبل سي او est un sous-espace، كان عندي او sous-espace vectoriel de f، راه دائما، يعني دائما الديمونسيون ديال او أصغر أو تساوي من الديمونسيون ديال اف. يعني راه إلا كانت عندي سي اف هي ار ثلاثة اكزومبل، يعني راه الديمونسيون ديال اف هي ثلاثة، يعني أن الديمونسيون ديال راه غتكون أصغر أو تساوي ثلاثة. فهم؟ يعني غناخدو دابا واحد بتيت اكزومبل باش نعرفو كيفاش نخرجو الديمونسيون انطلاقا من واحد ليكواسيون اللي غتكون معطياني. اكزومبل ا تساوي، يعني عندي اكس y زد
هادي هما لي كوردوني تنتميو ل ار أس 3 sachant que x plus 2 y moins z تساوي صفر. إذا نقلب على الديمونسيون، عارف أنا بأن الديمونسيون ديال أ تساوي الكاردينال ديال أ، يعني تساوي لو نومبر دو زيليمون، تساوي نومبر دو فيكتور، نومبر دو فيكتور. هنا ما عنديش فيكتور، عندي ليكواسيون، يعني أنني خاصني أنا نجبد لي فيكتور. يعني الطريقة باش نجبد لي فيكتور تنمشي ليكواسيون اللي عندي، تنجبد زد بدلالة إكس و إيكغيك، ولا إيكغيك بدلالة زد و إكس، ولا إكس بدلالة إيكغيك و زد. هنا تتبان ليا زد ساهلة، يعني زد شنو غتساوي؟ زد ناقص غتمشي لهنا تولي هي زائد زد تساوي إكس زائد جوج زائد جوج إيكغيك. غنجيو عندي أنا إكس، هما لي كوردوني اللي عندي إكس إيكغيك زد تساوي، يعني عندي هنا إكس راه هي إكس، يعني راه ما قلبتش على إكس، قلبت على زد. إيكغيك هي إيكغيك حتى هي ما قلبتش عليها، قلبت على زد. زد باش أنا نعوض زد نعوضها بإكس زائد جوج زائد جوج إيكغيك. مزيان لحد الآن مفهوم. شديت زد عوضتها بليكواسيون ديالها اللي لقيت تساوي، غنجي غير لهاد لي كوردوني اللي عندي، هاد لي كوردوني اللي عندي، يعني انطلاقا من هاد لي كوردوني غادي نجبد الفيكتور. عندي هنا إكس عامل لاش، يعني إكس نضربو في شي عدد باش يعطيني إكس، يعني هي واحد. عندي هنا إكس ما عنديش، عندي هنا غير إيكغيك ما عنديش إكس، يعني إكس فوا صفر. نجيو لهنا عندي إكس زائد جوج إيكغيك، باش نحصل على إكس بشحال خاصني نضرب في العدد واحد زائد إيكغيك عامل لاش. عندي هنا إكس يعني راه بحال إيكغيك ضربتها في صفر، ما عنديش إيكغيك كاع، أنا عندي غير إيكغيك، يعني إيكغيك في واحد. هنا عندي إكس زائد جوج إيكغيك، يعني زائد جوج إيكغيك، يعني إيكغيك مضروبة في العدد جوج، يعني عندي هنا دو فيكتور. عندي إكزومبل في ان كوردوني ديالو هي واحد صفر واحد واحد صفر واحد، وعندي في دو كوردوني ديال صفر واحد جوج صفر واحد جوج، يعني أن الديمونسيون ديال أ تساوي كاردينال ديال أ شحال تتساوي لو نومبر دو فيكتور تساوي جوج. عندي هنا واحد الملاحظة، يعني ما نحسبش لي ديمونسيون حتى نتأكد بأن راه عندي سوز اسباس فيكتوريال. يعني إلا كانت عندي ليكواسيون بحال إكزومبل، عندي هنا عندي إكس أو كاري زائد ستة إيكغيك ناقص تلاتة زد، ياك هادي عندي بلاصة هادي إكزومبل، وقالي كالكولي ديمونت، يعني هذا راه ني با ان سوس اسباس فيكتوريال، ماشي اسباس فيكتوريال، لان خاصني نتاكد من الشروط الثلاثه اللي قلنا ان الشرط الاول خاص تكون صفر تنتمي لهذاك الاسباس، يو في تنتمي للاسباس وتكون عندي يو زائد في تنتمي ليه،
لاندا تتنتمي لار و اي تتنتمي للمجموعة، يعني لاندا فوا اي خاصهم ينتميو لهاد الاسباس. يعني خاص نتحقق 5 شروط بثلاثة. نعطيكم غير واحد الخاصية. الا كانت عندي ليكواسيون فيها اكس او كاري، ولا فيها ايكغيك او كاري، ولا فيها زد او كاري، ولا بلاصتها تساوي اكزومبل، ولا بلاصتها تساوي صفر، عندي أكبر أو تساوي، عندي أصغر أو تساوي، ولا عندي إكس فوا زد، ولا إكس فوا إيكغيك، ولا إيكغيك فوا زد في ليكواسيون. هادو إلا كانوا عندي هاد لي زيليمون في ليكواسيون عندي، راه ماشي سوسي سباس فيكتوريال. وغادي نبينها بالطريقة اللي شفنا في الحصة الأولى. هذه غير ملاحظة. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا الحصة ديال ديمونسيون، وإن شاء الله مازال حصص أخرين.